مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم، واحنا معكم من الجديد في حصتنا الجديده. تحياتي الجميع في خاطر الناس اللي يحبونا وتسالوا علينا من القلب للقلب داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. تحياتي لكم الاخوان جميعا، اخواتي اخواني، عطونا partage الاخوان في هذا الفيديو ومرحبا بالجميع. المهم حنا غادي نوضحوا المسالة اللي هي دايرة على نعيمه البدوية ويوسف الزروالي والكواليس على البدوية. اسمعي مزيان نقول لك، هادشي اللي خرجت به عبر التواصل الاجتماعي راه فايته كانوا شدوك، ولكن الوانكم تولات الامر ديالك وخرجوك. ولكن هاد المرة البدوية كتبان لي داكشي اللي بقى لك راه غتمشي تكمليه في الحبس، غتبعي يوسف الزروالي. يوسف الزروالي راه مع القرايد ومعاه يعني الاخوان، ولكن انتي كيبان لي غادي تمشي تتبعيه. المهم الزروالي راه رغم ذلك راه تا هو طايح في الكواليس، ولكن هاد الكواليس اللي غتشوفي انتي راه تقدري هادشي اللي خرجتي بيه. ولا مثلا انت غادي تمشي تتبعي الزروالي، الزروالي راه غير كيخربق، باش نهضروا حنا في الواقع، الزروالي غير كيخربق، غادي يمشي يتبعك انت، غادي تمشي سميتو غادي تولي في شي مشكل على البدوية، راه غطيحي في المشاكل. المهم بصفة عامة باش غادي نهضروا، انت دابا زدتي غرقتي بنتك مريم، صدقت كدوز في السجن وانت كاع ما مسوقه لداك الشيء اللي هو وقع. ولكن دابا هنا خاص بنادم يفهم واحد القضية اللي يعني بصفة عامة في هذا الشيء هذا، يعني راه ما تقدرش تدخل ولدك للحبس ولا بنتك للحبس وتقعد انت كتفرج وعندك عادي، ما عندك حتى شي مشكل وما عندك بينا. وهذا الشيء هذا الاخوان راه كيكون صعيب شوية. المهم الاخوان كيف ما كنقول لكم يعني بصفة عامة والتفاصيل اللي هي واقعه في هذا الشيء، واش غتمشي تتبعي مثلا يوسف الزروالي ولا تتبعي مثلا غيره كذا. يوسف الزروالي ما عندوش المشكل ومعروف عبر التواصل. المهم كيف ما كنقول لكم غتبعي الزروالي. اصلا كندوز الحبس كاع يوسف الزروالي كندوز 8 الشهر باش نهضروا حنا في الواقع في هذا الشيء هذا. الزروالي تا هو راه فايت فيه كندوز تا هو 8 الشهور اللي كندوز ديال الحبس باش تبقى تفهمتي. ولكن انت اللي جيتي غادي تمشي تبقاي تتبعيه هو، راه غادي يصدقوا يصيفطوك حتى انتيا وتصدقي ما كاين حتى لعبه من هذا الشيء هذا. المهم الاخوان كيف ما كنقول لكم يعني بصفة عامة في هذا الشيء، حنا ما بغينا نحبس حتى شي واحد، ولكن بنادم اللي يمشي كيقلب على المشاكل، بنادم كيمشي كيبقى كيقلب بين ندير بين نفعل تا من هنا من ليه، تا تيصدق تيمشي تيصدق مغرق راسو مغرق مع عباد الله ويصدق تا هو واحد. ولكن هذا الشيء ما خاصوش يكون. المهم الاخوان كيف ما كنقول لكم حنا واحد القضية اللي باغي نقولها لكم انا وال message اللي باغي نوصلو، هاد دابا هاد الناس ديال عبر التواصل الاجتماعي ماشي كيديروا بيد بيد وكيعاونوا بعضياتهم وكيجروا باش يطلعوا، ما كيديروا بيد بيد وكيصيفطوا عباد الله للحبس. هذا هو الدور اللي هو واقع. المهم كيف ما كنقول لكم الاخوان يعني بصفة عامة وهاد التفاصيل اللي هي واقعه، البدوية يلاه خرج عندها الدور هذا، يلاه ماشي ما كاملاش حتى 10 ايام والملفات بدات غادية دايرة عبر التواصل الاجتماعي. المهم يعني كيف ما كنقول لكم يعني هذا الشيء هذا في اطار البحث، فهاد الشيء هذا بصفة عامة واش ممكن تدخلي في هاد المشاكل؟ لا، بنادم خصو ما يدخلش. انا ما غاديش نمشي نتبع انا يوسف الزروالي ولا غادي نتبع غيره ولا غنتبع باش غادي نولي انا كاع في المشاكل يعني بصفة عامة في هاد الشيء هذا، لا. المهم الاخوان يعني بصفة عامة واش البدوية هاد الهضرة اللي كتقول واش صحيحه ولا لا، الله اعلم، ما غاديش نثبتوا حنا شي حاجة، يعني داكشي كيبغي خص يكون الدليل ويكون عاد باش ممكن تثبت داكشي. الاخوان ما نطولش الفيديو، تحياتي للجميع، امسية.